اتركني، اترك لشوف ام عرب، ام عرب الحقيني لك، اترك، اتركني لشوف شو عمل انا، لك اترك ايدك. ابو عرب في شي عمل شي انت؟ عرب، على على عليكم، على يا ربي دخيلك يا ربي تستر معنا يا رب. خليه يسكر الغلا بس، لك سكر الغلا. عم رياض قال له لأبي انه اخذوني الشرطة. ايه وسام سكر سكر المحل وسام. يا الله. مرحبا يا اخوان. ليش هيك عم تلزق فيني؟ ليش هيك عم تساوي؟ شو عم ساوي؟ ليش هيك مسكت لي ايدي؟ عم شوفك ماكنة؟ هارون اصحك تقرب، بلم عليك العالم. ها؟ مدام عطرة امك والصلاة على النبي، ما في شيء من اللي بالك، شو بكي؟ لتكون عامل هي القصة وجايبني لهون حتى تستفرد فيني. لك شو استفرد فيكي ما استفرد فيكي؟ احكي مثل العالم مدام، شو بكي؟ مشان الله هارون، الله يخليك هارون، هارون خلص والله العظيم اللي بدك، الله يخليك هارون ما تعمل هيك، مشان الله هارون، هارون مشان الله، مشان الله لا تعمل هيك هارون، الله يخليك. خلص ما عمل شيء، لك ما عمل شيء. هارون لوين رح تركتني هون لحالي؟ هارون. شوي شوي رجلي عم توجعني. لك مشانه لله لوين اخذني؟ وين الشارع البطيخ؟ مدام انا اخذك سيران، لوين اخذك يعني؟ هلا عم تتغالظ؟ مدام انا مالي اخذك لأرمي، انا عم مشيكي من الطريق الصح. صار لي ساعة راحقتك ومشيني من الطريق الغلط. انا ما عاد دخلني، انت امشي منين ما بدك وانا وراكي، منيح هيك؟ ايه لحقني. طمنا محمد، شو صار معك؟ شو بده يطلع يعني؟ حاسس حالي على حافة الجنون. لك لا عم باكل لا عم بشرب، حاسس حالي مشلول. لا حول ولا قوة إلا بالله، يعني ما عرفت وين أخذها معلم؟ السيد وزير الداخلية وعدني انه يتبنى الموضوع شخصيا. عم على هالشغلة، وين بدي يكون أخذها؟ قصدك وين بتكون راحت معه؟ مدام مدام اسمعيني شوي، انت الطريق اللي اخذتينا منه طريق ما له طريق، صار لنا ساعة ماشيين فيه، ما له طريق، ما له نهاية. أنا اللي أخذتك؟ لك إن شاء الله إلهي الله بياخذك. هلا إذا فاقت بنتي شو بده يصير فيها؟ مو أنت اللي جبتني لهون؟ مدام أنا صار لي من الصبح عم بتحمل بهدلة منك، أنا مو خدام عندك، أنا شوفير، كلمة ثانية بعمل حالي وبمشي. ولا؟ صار لك لسان وصرت تحكي؟ تطلع ستين وليه؟ ليك وليه؟ أنا من الصبح عم بتحمل نقك وعم بتحمل حكيك اللي بلا طعمة، أنا أساسا مو متحمل حالي. هلا رايح كل واحد مسؤول عن حاله. هارون؟ هارون تعال هون ارجع. شو؟ عفوا مدام. قومي مدام، قومي، عفوا فركشتك بدون قصدي، لا تواخذيني. قيم ايدك عني، بقوم لحالي. بضرب انت وهالجاي كله بسببك، كله من تحت راسك يا هذا البطيخ ما عاد اشتغل. مدام اسمعيني شوي، بدي لك شغله، القصة كلها وما فيها، بس انا بدي لك على موضوع. ما بدي اسمعك، خلص اسكت، كله من تحت راسك اصلا. مدام اسمعيني شوي. ما بدي اسمعك هلا، بنتي ابصر شو بيكون صاير فيها، حل عني. مدام اسمعيني شوي. لك ما بدي اسمعك. لك اهدي شوي. ما بدي اهدى. اهدي شوي. ما بدي اهدي شوي. اسمعي ولا كلمة، ولا كلمة. ما رح اتركك لطالعك من هون، ما حيصير لك شيء، ما حياكلك شيء. خلص ما رح اتركك، ما رح اتركك لطالعك من هون، عم تسمعيني؟ أكيد أكيد. يعني نحن بدنا نبقى هون لبكرة؟ مدام عندك حل تاني؟ ولا حابة نمشي يطلع لنا شي ديب ولا شي ضبع ولا شي كلب مزعور؟ شو؟ هون في ضباع كمان؟ لا مو يعني ما مو قصدي ضباع، انه يطلع لنا شي خروف ولا شي ارنب. مدام اسمعيني شوي، النهار له عيون، وعلى بنتك لا تخافي، التوسه معها. شلون يعني ما بدي خاف؟ شو كبسة زر القصة؟ بركي فتحت الباب لحدا، بركي فاقت من نومها وطلعت من البيت، شو بده يصير فيي أنا؟ مدام عطري تمك بالصلاة على النبي ما رح يصير شيء. التوسة معها، التوسة بدير باله عليها. لسه بيقول لي التوسة معه. طولي بالك، ما رح يصير شيء. أنا قايم لملم شوية قشاقيش وجاي. هارون، هارون مشان الله لا تبعد. هارون. مدام. يخرب بيتك، ليش ملزق فيني؟ مدام مدري شو قاعد يمشي على كتفك ها؟ في شي مدام؟ قوم قوم، ما بتخلي حدا يعرف ينام، قوم. يلا ها يا رب ها شرفي. مدام بتعرفي انه انا كثير مبسوط اني ضايع معك؟ بتعرفي انه يا محلى الضياع معي؟ هلا مدام عن جد انا وياك يا ريت عنا كوخ على شي شجرة. عن جد يعني عايشين هيك لحالنا انا وياكي مبسوطين هيك. يعني إذا جعنا بناكل جوز الهند، إذا عطشنا نشرب مية جوز الهند، إذا بردنا بنلبس ورق الموز. شو طرزان؟ نعم مدام. شو جنيت؟ لا خلصنا مشان الله، الله أعلم شو بيكون صار بالبنت.